بعد صلاة العيد مباشرة بيبدأ ذبح الأضحية. الشوارع كلها متعطرة بريحة الدم والبيوت غرقانة بيه، إلا بيت عيلة مهران كان غرقان بدمهم. عيلة كاملة مذبوحة نهار العيد. يكتشف الغامض والمثير، يستنتج بالعقل الكثير. عمر الرجل الكبير، المحقق عمر لا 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 لا. أهلا بيك في الأوضة، أنا المحقق عمر، ولو ما تعرفنيش اشترك في الأوضة علشان تعرفني وساعدنا في حل القضايا، وسيب الفتة اللي في إيدك وركز معايا علشان القضية اللي هتسمع عنها دلوقتي أغرب وأرعب القضايا اللي هتسمع عنها في حياتك. جاهزين؟ بينا انت وهي نفتح ملف القضية. رجب مهران صاحب ال39 سنة هو كبير عيلته، واللي مسك شغل أبوه اللي متورث من جدود الجدود، وهو تجارة الخشب. رجب عنده أختين، رضا ونجوى. رضا هي الكبيرة ورجب الوسطاني ونجوى الصغيرة، عايشين مع بعض في بيت واحد، ومعاهم أبوهم الحاج مهران اللي بقى محتاج للرعاية بعد موت الست رفيقة مراته. وده الدور اللي بيقوم بيه عياله التلاتة على أكمل وجه. بيت عيلة تقليدي وجميل، 3 عيال متجوزين وقاعدين بعيالهم وجوازهم في بيت أبوهم. أول حد اتجوز من ال3 كانت رضا، اتجوزت من شاهين الحلاق وخلفت منه بنتين. حصلتها في نفس السنة على طول أختها نجوى، اتجوزت صبري زميلها في مصنع الملابس اللي كانت شغالة فيه وخلفت منه ولد. واتجوز بعضهم رجب من صاحبتهم عبير، صاحبة اخواته البنات. للأسف جوازهم ما طولش أكتر من 3 سنين بسبب مشاكل حصلت في الخلفة وتفاصيل لسه هنعرف عنها. قرر رجب انه يطلق عبير، وبعدها على طول بفترة مش بعيدة اتجوز الست وفاء وخلف منها ولد وبنت زي القمر. الأسرة السعيدة كانوا عايشين مع بعض في سلام ومفيش مشاكل، وكل سنة كانوا يشتركوا مع بعض في أضحية للعيد الكبير، والعادة بتكون الأضحية بقرة أو جاموسة. بس الظروف السنة دي ما كانتش أحسن حاجة، علشان كده اكتفوا بخروف للأضحية. نزلت عيلة مهران تصلي العيد ورجعوا للبيت، وكانوا مجهزين كل حاجة للأضحية. طلعوا كلهم على السطح، وده المكان اللي كانوا رابطين فيه الخروف ومجهزين فيه كل حاجة. وكالعادة السنة دي زي كل سنة رجب هو اللي هيذبح، وشاهين وصبري هيساعدوه في السلخ والتقطيع. العيلة كلها ملمومة على السطح، والأطفال متحمسة وبيتفرجوا، ورجب بيسن سكينته، وصبري وشاهين منيمين الخروف على الأرض ومستعدين. رجب سمى الله وذبح الخروف بكل سهولة، حتى ملحقش ينازع في ايديه. رجب ذبح الخروف وسال الدم، لف ايديه على طول وراه، وبحركة سريعة جاب رقبة شاهين. صبري لسه بيتفاجئ ويقوم رجب فجأه وهجم عليه ونزل على رقبته بالخنصر بأقوى قوة عنده. حالة من الجنون حصلت على السطح، الأطفال بتصرخ، والحاج مهران على كرسيه مش قادر يتحرك. ورجب ما اكتفاش بذبح شاهين وصبري، ده بدأ يتحرك على وفاء مراته وعياله اللي في حضن أمهم.
لحد هنا كانت الطفلة إسراء بنت رضا وشاهين ما استحملتش المنظر، جريت من حضن أمها ونزلت بسرعة رهيبة على السلالم، وقعت أكتر من مرة لحد ما وصلت لباب البيت، فتحته وخرجت بتصرخ بطريقة هستيرية. الناس اتلمت على صوتها على طول، جريوا على البيت، لكن للأسف وصلوا متأخر. السطح كان عبارة عن مجزرة بشرية، الدم كان نازل على سلالم البيت، دم عيلة مهران وجثثهم كلها على الأرض. الرجالة اللي وصلت على السطح وصفوا المنظر بأنه كان بشع، الكل مدبوح، والغريب إن رجب ما كانش موجود في اللحظة دي. وفي الوقت ده سمعوا دوشة وصويت جاي من الشارع، بصوا من سور السطح وكان رجب رمى نفسه من على السطح بعد ما ذبح عيلته كلها. الحالة اللي كانت فيها الطفلة إسراء كانت صعبة جدا، لكن كان لازم نسمع منها اللي حصل. هي كانت الشاهدة الوحيدة على المذبحة دي، بس الجزء اللي حكته لنا إسراء ده كان كوم، واللي احنا اكتشفناه في مسرح الجريمة ده كان كوم تاني خالص. رجب لما رمى نفسه من فوق السطح وقع معاه سلاح الجريمة اللي كان في ايديه، وكان خنصر حاد جدا ومخصوص للذبح والسلخ. لكن على السطح لقينا سلاحين تانيين، واحد في ايد رضا واحد في ايد نجوى. استنتجت في الاول انهم كانوا بيحاولوا يدافعوا بيه عن نفسهم، لكن ان الغريب ان كان رضا ونجوى مذبوحين وجنبهم عيالهم في نفس الوضعية، ولكن كل واحدة منهم في ايديها سلاح. وبعد فحص وتحليل المعمل الجنائي ظهرت نتائج مرعبة. جثة بنت رضا مذبوحة بالخنصر اللي كان في ايدين رضا امها، وجثة ابن نجوى دماغه مفصولة بالسلاح اللي كان في ايدين امه وهو الساطور. ايه بقى الجنان اللي بيحصل ده بالظبط؟ ايه اللي حصل فوق سطح عيلة مهران؟ وازاي حصل التلات اخوات خلصوا على عيالهم ليه وازاي؟ مع باقي نتائج الفحص اثبتنا ان اللي رجب قتلهم وجثثهم متطابقة مع سلاحه كانوا الآتي: شاهين وصبري وعياله الاتنين ومراته وفاء وأبوه مهران، وكمان أخته رضا وأخته نجوى. لكن رضا ونجوى هم اللي قتلوا عيالهم بإيديهم، وجثثهم والجروح اللي فيهم متطابقة للأسلحة اللي كانوا في إيديهم. يعني معنى كده إن رجب لما كان بيخلص على عيلته كانت إخواته رضا ونجوى بيخلصوا على عيالهم في نفس اللحظة. وبعد ما خلصوا رجب اتجه لإخواته البنات، وبدون أي علامات مقاومة من رضا ونجوى سلموا نفسهم لرجب اللي ذبحهم بكل هدوء، وبعدها رمى نفسه من على السطح. جريمة ولا قصص الخيال والرعب. بدأت بعدها أسأل كل معارف عيلة مهران وجيرانهم عنهم وعن طبيعة علاقتهم ببعض. الكل متفق إنهم ناس طبيعية جدا وعايشين مع بعض من سنين، محدش بيسمع لهم صوت. كل مشاكلهم كانت مشاكل طبيعية جدا بتحصل في أي بيت عيلة. ورجب كانت علاقته طيبة مع أخواته وجوازهم، وما كانش فيه أي أسباب منطقية للي حصل ولا في أي تفسير لسلوكهم. ولو هنقول رجب اتجنن ودخل في حالة هستيرية، هل إخواته كمان يدخلوا في نفس الحالة في نفس الوقت؟ قضية المجرم فيها واضح، لكن السبب لغز كبير ومجهول. ملف القضية سهل يتقفل، لكن أنا مصر أعرف إيه اللي حصل فعلا لعيلة مهران. كلام القرايب والجيران ودلايل مسرح الجريمة كلها حاجات ما وصلتنيش لأي حقايق حوالين المذبحة. ما بقاش قدامي غير الشاهدة الوحيدة، وهي إسراء بنت رضا وشاهين. هي الوحيدة اللي شافت، وهي الوحيدة اللي ممكن نعرف منها سبب منطقي للي حصل.
إسراء طفلة عندها 11 سنة، واللي حصل قدامها مش سهل أبدا، بس كان لازم أتكلم معاها. قعدت مع إسراء وكنت حاسس طول الوقت إن في حاجة البنت دي خايفة تقولها أو مترددة تحكيها. بدأت أهدي البنت وأخرجها من الحالة اللي كانت فيها لحد ما اطمنت لي، ولقيتها بتقولي أغرب حاجة ممكن أسمعها. إسراء بصت لي وعينيها كلها رعب وقالت: الخروف هو السبب يا عمو. ايه الكلام ده وايه اللي قالته إسراء؟ هل هو كلام خارج من طفلة بسبب حالتها النفسية والصدمة اللي تعرضت لها، ولا ده كلام فعلا وراه سر؟ طفلة إسراء صدمتني وأنا بتكلم معاها. يعني إيه الخروف هو السبب؟ يا بنتي تقصدي إيه؟ وهنا إسراء بدأت تحكي لي. إسراء قالت لي إن خالها جاب الخروف ده للبيت من حوالي أسبوعين فاتوا، وإسراء في العادة مش بتخاف منهم ومتعودة على وجود الحيوانات وبتتعامل معاهم، لكنها أول ما شافت الخروف ده حست برعب شديد. بتقولي إن عينيه كانت مرعبة وصوته كان مزعج جدا وعالي جدا. وهنا افتكرت كلام بعض الجيران لما كنت بحقق معاهم، لما قالوا إن ما كانش بيحصل ما بين العيلة دي أي مشاكل مع جيرانهم إلا الفترة الأخيرة كان حصل كام مشادة كلامية، وكانت بسبب تافه، وهو سبب إن صوت الخروف اللي على السطح عندهم عالي جدا ومزعج. هنا بدأت أحس إن كلام إسراء فعلا ممكن يوصلني لحاجة. إسراء كملت وبتقول أطفال العيلة كلها كانوا خايفين يقربوا منه، وده عكس طبيعتهم برضه. إسراء كمان قالت إنها أوقات كانت تسمع صوت الخروف ده كأنه معاهم في الشقة، وكانت بتشتكي لأبوها وأمها، لكنهم ما كانوش مدين الموضوع أي اهتمام. طفلة وخيالها واسع، وأمها رضا كانت بتصبرها إنها خلاص العيد فاضله كام يوم وهنذبحه ونخلص من دوشته. لحد ما في يوم من الأيام إسراء بتقول إنها قامت في مرة الصبح بدري وما كانتش سامعة صوت الخروف كالعادة. حصل لها نوع من الفضول إنها تطلع على السطح تبص على الخروف، وإسراء بتحلف إنها وقت ما طلعت شافت الخروف واقف على رجليه الاتنين وبيمشي زي البني آدمين. إسراء وقفت مذهولة ما بتتحركش لحد ما لف راسه وشافها. جريت البنت وهي في حالة من الصراخ الهستيري، صحت البيت كله، ووقتها حكت لهم عن اللي شافته، لكنهم طبعا أخدوا الموضوع بضحك وطمنوها إن دي كلها تهيؤات بسبب إنها خايفة من الخروف مش أكتر. وآخر حاجة غريبة حصلت مع إسراء وحكتها لي كانت في ليلة الوقفة، ليلة اللي سبقت نهار المذبحة على طول. إسراء بتقولي إنها شافت كابوس ليلتها، كانت رافضة تحكيهولي الأول بسبب خوفها من اللي شافته وإنها مش عاوزة تفتكره، لكني أصريت أعرف. وهنا إسراء قالت لي إنها شافت نفسها على سلم البيت وكانت سامعة صوت طفل صغير بيعيط، والصوت كان جاي من شقة خالها رجب. وأول ما إسراء وصلت قدام باب شقة خالها في الحلم بتقول إن الباب ده اتحول لواحدة ست ضخمة وشها وش الخروف، وقالت لها هذبحكم كلكم. كلام إسراء خوفني أنا شخصيا، وبدأت أحس إن في حاجة فعلا غامضة مرعبة ورا المذبحة اللي حصلت، والحاجة دي سر كبير هنعرفه في الحلقة الجاية. متروحوش بعيد، ملفنا لسه مفتوح، هنعرف السبب ورا المذبحة اللي حصلت فوق سطح بيت مهران
وهنعرف كمان سر الخروف المرعب